سلام حبوباتي. Bon, كيما وعدتكم pour le masque. On va faire le masque pour le visage. جاية bon باركولي باركولي شريت pantoufles. هادي ماشي حفلة، شريت pantoufles. ما علينا، حنا قاعدين نضحكو. Bon ولا لا après نقولو لك معليش tout à l'heure. Bon سلام كاري، bonsoir bonsoir بلفا، bonsoir سميرة، سلام. الله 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 الله. نادية rebonjour. يا ابو طيبة داويني حالي مضرورة. تعرفوا الاغنية ديال تاع بكري. Bon البنات، le masque هذا c'est pour les points noirs. بالف سلام la tigresse، سلام حبوبة، ça va. نطلعوا les messages اخرين. المناطق الحساسة. Bon المناطق الحساسة، واحد اللي عنده الكلف في وجهه، ولا كيما نقولوا حنايا الدسه ولا حاجة، عنده هذوك les taches هكا في وجهه، هذا مليح. Mais كي نقول لك مليح مش تعملوه مرة واحدة وتحبسوا، خاصكم ديروه يعني plusieurs fois، au moins ديروه 3 fois par semaine pendant 3 mois ولا 6 mois، تما تشوفوا ال résultat. غاجي سلام، توحشتك، توحشك الخير ma chérie. انجل ليناج j'ai pas compris. Voilà, tu parles de qui ma Zouzou je connais. Ah Zouzou. قولوا لي نسيت. زوزو زوزو عمار. قالك زوزو القوادة حب شوية. المهم المناطق الحساسة، les points noirs وحب الشباب. واش راح نقول لكم، وال visage تاعكم rose، يطلع rose البنات، دوك تفهموني على rose. نسيت حاجة، c'est obligé ننساني، ما عرفتش علاه. عبالكم الراس تاعي دايخ البنات، والله نروح نجيب العسل ونجي. عندك زيت واحدة lampe هادية. Des cuisses dans le micro-ondes. De quoi? Tu m'as dit quoi? Oui, je suis en live. J'en ai pas 20 minutes live. Si tu veux, je te passe, tu chauffes dans le micro-ondes. Tu veux? Bah... Viens, il n'y a personne qui te voit. Fais ce que tu as à faire, moi je suis à l'autre côté. Bon, نعطي ولادي يتعشاو ولا وين. Il n'y a personne qui te voit. T'as tout là-bas, ils sont dans le micro-ondes. Bon, نجيب الطابلة هنا ولا نسخر هنا شوية، وجعني ظهري. Je vais commander une ceinture pour le dos. J'en ai une pour شرفة لوزي. جيت شرفة. Bon, je vais commander البنات une ceinture pour le dos. عندي une ceinture pour المسلال et tout, mais c'est pas ça. أنا عندي problème، عندي scoliose، scoliose تعرفوا. Normalement la colonne تجي هكا. أنا la colonne تاعي جاية كيما هكا. C'est pour ça ça fait trop mal ici. Donc je vais commander une ceinture. Elle est sur شفتها sur internet il y en a. لا خويا حنا عندي live تاع masque، tu peux pas تطلع معايا. Bon كي يكون مضحك ولا حاجة هيك في ال live y a pas de souci. Bon البنات ندور لكم نشري كرسي. Pourquoi كرسي خويا؟ Non mais مانيش handicapée à ce point-là. C'est là comment tu veux نحط الكرسي لهنا في ظهري هنا او يوجعني هنا ظهري هنا مش تحت. Je veux dire شي écosse هذاك باش يحكم لي ظهري. عندي لتحت تاع ولدي تبقاي مدهولي ولدي. استناو دوك نعطيك. جربوها il est bien براسكم. المهم عصرت نص تاع citron، la moitié de citron عصرتو. Bon البنات ياغورت، انا ما عنديش yaourt blanc، yaourt nature. Ça va ça va merci. شوف انا j'ai pas yaourt nature، donc je prendre هذا برك اللي عندي، هذا il est bien، il est bien aussi. Bon نحط 3 cuillères تاع ياغورت، 3 cuillères. شوفوا معايا 3 cuillères c'est assez. كما تشوفوا ربي يعاونك. Merci beaucoup c'est gentil راجي، c'est gentil merci. Bon راكم تشوفوا البنات، نزيد ندور لكم مليح هنايا هكا. Voilà غتحركوه حتى يدخل كلشي في بعضاه. Après البنات ولولو العسل وين راني جبتو ولا ما جبتوش العسل؟ C'est un truc de fou. Donc حليت البلاكار وما جبتش العسل. وين حطيتو العسل؟ باش تشوفوني بلي vraiment je suis fatiguée والله. ها العسل وين قدامي وانا نحوس عليه. معليش c'est pas grave. Une cuillère يا ربي، une cuillère يانا، une cuillère ici باش ما نخمش العسل. نغسلها c'est tout. عبالك ما عندي 12 cuillères، eh j'ai trouvé juste une cuillère. Ça fait pas longtemps من حيت شريت البنات، لكن عقلتو j'ai trouvé une c'est tout parce que ياكلو بهم ويطيشوه في الياغورت، يحطوه في la peau هذوك يطيشوهم. Donc بقات لي واحده خصني نشري. Bon البنات même الدراري يديروها parce que يحب الشباب و les points noirs. Donc هو de préférence العسل الكحل، وانا ما عنديش العسل الكحل. Voilà donc درت العسل اللي عندي c'est tout. نقول لكم علاه العسل الكحل. العسل الكحل هو العسل هو خارج juste من السكر، ماهوش عسل حر ولا حاجه. وفيه il est bien pour le fer وفيه vitamine B. Voilà c'est pour ça نقول لكم. Mais تلقاوه عند الحوان تاع العرب، par exemple هذوك الحوان تاع l'Égypte ولا تاع السوريين ولا حاجه هكا تلقاوه. ما لقيتوش تماتك شوفوا sur internet. C'est pour ça il est bien هذا العسل parce que فيه vitamine B de préférence. Mais الا كان ما لقيتوش لا غير ديروا بهذا c'est tout. Mais خاصكم قلت لكم تعملوا واحد traitement تاع au moins 6 شهور parce que البلايص هذوكا يكونوا كحل. كاينين الناس مساكن عندهم الديابات هذيك. Donc هذيك par exemple انا عطيتكم مرض c'est tout، كاينين مرض بزاف et tout. Donc تعمل لهم هذيك البلاصه تولي كحله تحت الطوابق ولا tour تاع المايو ولا الوجه. انا غالب الناس كيمرضوا. Voilà صافي صافي ربي يشفي كاع مرضانا ان شاء الله. Alors بنات هذا شو اسمه يا ربي، العكار الفاسي. العكار الفاسي المغاربه ما يعرفوه. Sinon اسمه يا ربي واش اسمه دم الغزال. في البلدان واحد اخرين اسمه دم تاع الغزال. donc هذا العكر الفاسي هو يصنعوه مش يصنعوه من الشجرة تاع الرمان، من الشجرة تاع الرمان، c'est pas القشور تاع الرمان، c'est autre chose. donc باش تفهموا en gros، parce que انا j'ai fait des recherches باش نكون نعرف المعلومة هذه، c'est pour ça حبيت نبارطاجيها معاكم. هي ça n'a rien à voir avec تاع ال masque et tout، باش تكونوا على بالكم c'est tout العكر الفاسي هذا c'est quoi. وكاينين des masques بزاف نجيبها من الشي هذايا، وهو عاد كيف يعني. شوفوا البنات ولا لا، درت بزاف هنايا شوية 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 c'est tout. déjà انا درت حاله، شوف غير سيحت شوية، شوف واش فهمتوا. donc دير شوية c'est tout. اما يديروا به حوايج بزاف، يصبغوا به. شوفوا شوفوا زوج شوية صافي quoi، فهمتوا. ما ميدو الشابة دليله واش بيه. bon شوفوا déjà وانا كثرت، ولا لا ديروا شوية نقطة برك، نقطة ولا زوج نقطات، نقطة ولا زوج نقطات. يعني ما نقولكمش وجه تاعكم هيك، يعني ما كنتش besoin ni fond de teint ni هذاك الشيء كامل، ça y est تنساو علينا شوية المكياج. المهم دوك نتوانسوا، دوك نتوانسوا parce que دوك نحط صوغان. سلام حبيبه، دوك نحط الماسك في وجهي ونتوانسوا. ها bon le masque il est prêt. bon نطلعوا شوية هادي، شعري شايب مازلت ما درتلوش الصبغه، ما عندنا واش نديرو. اللي عندهم الشعر الابيض ما على بالهم c'est quoi ça، surtout تكون عندك الشعر يعني الكحل، تصبغيه بلا كحل. تصبغيه بلا كحل donc الشيب يخرج tout de suite. انا درت شوية هنايا beaucoup، تقدروا تحكموه يعني تقدروا تكرديوه jusqu'à 5 6 jours dans frigo bien sûr، ما يخسر لكمش فيه بزاف. après تقدري ديري مع كيما نقولوا، انا درت شوية هكا دوك نعطي شوية لصاحبتي، نعطي لصحاباتي، فهمتوا، ويبقى لي quelques jours انا beaucoup. البنات ما ديروش فوق les cernes نتاعكم، ما ديروش. واحد الريحة ça fait du bien. ديروا ديما هنا ال menton تاعكم البنات. سالتي دوك نحطها في اليوتيوب حبيبه، دوك ما نعاود لك ما تفهميش، دوك c'est mieux نحطها لك في اليوتيوب، نطلع كلشي فوق parce que هذا كلشي يولي احمر. دوك نحكم روحي تنك هذيك هاك عم بالكم واين راح ندير تحت توابق و autour مايو هذاك الشيء كامل ندير انا باش نحى هذيك الكحوليه هذيك. donc يعني تقدروا ديروا المقادير هذه اللي درت c'est bon، هاد كي تكفي كميتو، هاد كي ما تبارطاجيوش c'est bon، هاد كي ما درتش الحساب تاعي. دونس نشتي كي تكلاشي فيه صاي سي بون، وقت كلاش. ما نقدرش نكلاشي ديما، طون طون كلاشي سيتو، مي انا ما نشتاح كلاش، يعني كلاشي ساعة ساعة سيتو. صافي du bien. عم بالكم citron vitamine C، هاك عم بالكم vitamine C واش يدير. المهم voilà البنات la première fois. De préférence ديروه un quart d'heure parce que ça dépend la peau تاعكم est-ce que va supporter ou pas البنات، فهمتوا؟ Parce que كاينين وحيد عندها ليكزيما، الناس اللي عندهم l'eczéma je vous conseille pas. هو normalement ما فيهش des produits chimiques، c'est ما فيهش يعني حاجة مش مليحه، mais الله اعلم parce que هو rouge، l'eczéma rouge، donc je sais pas، donc je conseille pas. Sinon les autres peaux normal quoi، les autres. Voilà البنات. هو ديروه de 20 minutes، de un quart d'heure à 30 minutes. موح سلام، بهجة سلام، موح سلام خويا موح، نجي نعاونك. شوف شوف شوف، نقول لكم واحد الحاجه، اللي يحب يجي هنا يدراكيني ولا حاجه، انا مش تاع dragage، انا نقول لك من الاول déjà، انا قلتها وزدت قلتها وزدت قلتها. Voilà، donc اللي يحب يحترمني نحترموني، ما يحترمنيش نبلوكي. نادية حبوبتي، je voulais savoir c'est quoi le dernier ingrédient. C'est le dernier حبوبه، c'est العكار الفاسي هذا حبوبتي، هذايا تلقاه في حوانت المغاربه. انا جبته من المغرب، فهمتوا؟ جبته من المغرب، mais sûrement حوسوا sur internet تلقاوه. والله دم الغزال، روحوا لحوانت العرب تاع les Égyptiens تاع المغاربه، روحوا للمارشيات، sûrement تلقاوه البنات، obligé يبيعوه، obligé يبيعوه parce que يسحقوه، يجيبوا كلش، كاين كلش. شارف tout les respects pour vous. لوزي لوزي راح كاش ما نزيد تكيف لك، انا بطلت نتكيف انا حباب، صاي مبقيتش نتكيف حشيشيتو، كاش ما ندير plaisir c'est tout، نتكيف لكم ونجي نضحك معاكم شويه. بل en français اختي، والله je sais pas en français، je sais pas، والله ما نكذب عليك parce que les Français déjà ما يبيعوش، je sais pas. هكا الفاسي c'est tout، والله ما نعرف، بصح انا دوك نقول نسقسي حبوبتي، ما نعرفش الاسم en français، ça existe pas. شوفي تروحي تقولي للحانوت، تقولوا اعطيني العكار الفاسي ولا الدم تاع الغزال. الدم تاع الغزال هو قلت لكم مصنوع، يصنعوه من الشجرة تاع الرومان. شرف انت بياسونيك عبدو سلام. كاينين وحيد بزاف هضروا لي على التفاحه، قالوا لي توحشنا تفاحه. شوفوا البنات، خاوتي خواتاتي، انا كي خرجت على ندير les comédies هذيك تاع التفاحة كنت نتكيف، فهمتوا؟ كنت نشرب، فهمتوا؟ دوك انا حبست كلش. كنت انا نكون راكده كيما هاك وتجيني واحد l'idée tout، après نخرج ندير الفيديو هذاك. Donc الناس تهموني comme quoi je suis folle نهضر وحدي، mais en vérité هو واحد personnage، هو il est comme ça داير كيما هاك. هو si تحبوا تجي نولي تفاحة هذيك تولي، c'est pas un problème. Y a personne pour nous dire c'est quoi en français. دوك تلقاي البنات دوك يقولوا لك البنات دوك sur كي نحط الفيديو sur يوتيوب دوك تلقاي البنات يقولوا لك voilà c'est bien fait de demander parce que دوك يقولوا لك البنات. المهم انا كي تلقاني حطيت لك في الفيديو الثاني تاع غدوه نقول لك c'est quoi، نسقسي صاحبتي بالكش تعرف، alors تسمعني هنا بالكش تعرف. ايوا واش راح نقول لكم، لا كان حبيتو تفاحة تولي y a pas de souci، انا نرجع لكم تفاحة، mais qu'est-ce qu'il y a التفاحة ما تقدروش تفرجوها ما تقدروش تفرجوها en famille. Donc منين نحط تفاحة خاصكم تقولوا la famille تاعكم ما تفرجوهاش. الله يشفيك، merci beaucoup. سالتي والحكايات، حابين حكايات؟ Y a pas de souci parce que درت je crois حكيت واحد زوج ولا ثلاث oui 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 الحكايات، oui je me rappelle، oui ça y est. الناس هذوك اللي نحلل لهم الحكاية، اللي نحكي الحكاية تاعهم ونحلل لهم الحكاية تاعهم، oui j'ai oublié carrément هذاك الشيء اللي درتو، والله tellement je fais des choses. غانيه سلام حبوبه. Danse please. التفاحة والله غير خرج حاكم، بصح كي ندير تفاحة خاص الفاميلات ما يتفرجوش parce que نطيح فيها بزاف. هاد كي حنا نضحكو كيما هاك، malheureusement حنا رب حاجة اللي ما يستاهلوش، والله حنا ماناش متربيين، يعني نقول لكم الصح يعني. غنية je vais le mettre sur YouTube حبوبة، je vais le mettre sur YouTube و tu vas voir qu'est-ce que j'ai mis حبوبتي. Belfa, merci de je réponds لحبايبي الكل. Pourquoi je réponds pas؟ Je réponds à tout le monde. Bon, je sais pas si عدات un quart d'heure ولا لا، en tout cas بدا ينشف parce que فيه yaourt et tout، donc ينشف. Donc انا حبيت نعمل معاكم juste حاجة باش تفهموا كيف تنحيو الماسك هذا. Grosso modo. راني كيما رويت في ناس. Des fois كاين حوايج نقول حميتوهم فرونسي ونسيت عليها، على بالك من حيث دخلت هنايا اليوتيوب، هنايا اليوتيوب خلي الراس تاعي فرونسي عاد ما نهضرش مليح، ديما كنهضر على العرب بزاف. ما علينا، حنا نضحكو بيناتنا c'est tout. Des fois نقول حاجة mais non mais c'est pas comme ça، ولا اللي زايدين هنايا يعرفو خير مني. راحت الدنيا تاع بكري. انا كاينه انا نجيب لكم حوايج تاع بكري. Bon حبيتو التفاحة وحبيتو الحكايات، نجيب لكم حكاية تاع بكري مش تاع دركا. هاي comme par hasard حاجة يمشي. المهم هو en vérité هو يعني بلا démaquillant هذا، يعني بلا démaquillant. انا démaquillant هنايا parce que راني قدامكم et tout. حبيت juste نعطيكم واحد الحاجة، c'est pour ça، sinon تروحو تغسلو بالماء c'est tout. هو كيما نقولوا اكمل نغسلو وجهكم بالماء، كمل نغسلو بالماء، تحكموا هكا على شكل دائرات هكا، فهمتوا؟ كي ترنخوا وجهكم بالماء باش تغسلوه تحكموا ديروا هكا على شكل دائرات. باش يدخلكم مليح هذاك ال masque، même temps تغسلوا فيه. معليش نسقسيك، راجلك لو كاع مريض بالسيدا مازال عايش؟ راجلي اللي زوجت به الاول اللي مريض بالسيدا، دوك نقول لكم هو après séparation تاعي، على بالكم انا قعدت معاه 6 jours après هربت له تهركنا، ما حبيتش نقعد معاه، donc حكمني عطاني الطريحه. Donc 8 ans après séparation مات، 8 ans après séparation مات تاعنا. Oh imaginez كون رقدت معاه et tout ça راني مت ça fait longtemps. الناس اللي مرض مساكن ما يقعدوش بزاف، 10 ans des trucs comme ça. مع هذا الشيء اللي نقول لكم فيه انايا ça fait 33 ans، ça fait longtemps. Donc la médecine هي تقدمت، عادو الناس يعني يعيشوا plus. Mais justement كي جبت ال sujet هادي حبيت juste نهضر للناس، faites attention faites attention faites attention، ما يغراوكمش الفلوس وما يغراوكمش الزين وما يغراوكمش n'importe quoi. Faites attention، ما ترقدوش مع اي واحد، ما ترقدوش مع اي وحده، المرض هذا او ما يبراش. Voilà، واللي مريض ربي يشفيه. Faites attention، قدام وحده مسكينه راحت فيها، قدام واحد راح فيه، parce que الناس كي مراد ما يقولوش، ما واحد تعرفوا، ما واحد كلشي يروح juste يرقد رقده واحدة يصبح في المرض، فهمتوا؟ الله لا ترحمه، je dis franchement قلت الله يرحمه، الله لا يترحمه، حب يديني معاه قريب قتلني صراحة. Ah, mais je dis franchement, hein. Parce que أنا مومو سلام موح دوريوش. Donc نتوما غير بالماء هكا، غير بالماء برك وتخبطوه هكا، فهمتوا؟ تحبوا نغسل قدامكم ونجي السلام نغسل دوك نشوفو. بدات فمي انا حيدي دور الماء. احكيو بيناتكم اني جاية، احكيو بيناتكم اني جاية. هاني جيت. ها وجهي ماني بدايره والو. شوفوا البنات، معليش اول شي بعدا كاني غدوه نصبغ شعري ولا بعد غدا. شوفوا، شفتوا يبقى وجهك كيما كدير ماكياج ني والو. ابخي هذا الحلوف هذا من بعد نقول لكم اش ديروا له les cernes هذه، من بعد نجيب لكم الطريقة. البنات essayez جربوه pendant 6 mois هذا الماسك، وجربوه au moins 3 fois par semaine ولا 4 fois، même يوميا، ما تقدروا ديروا كل يوم. Y a que des vitamines فيه، ما تخليوش يعني كل يوم ديروه 20 minutes un quart d'heure et vous allez voir la différence البنات. وديروه في المناطق هذيك اللي قلت لكم الحساسة هذيك، vous allez voir كيفاه. Mais طولوا مع المناطق الحساسة خاصكم، لكن البلاصة دابغه عمرك كامل خاصك كي ديريها، خاصك ديري لها au moins 6 mois باش تشوفي ال résultat. C'est quoi comme masque؟ Le masque هذا c'est pour les points noirs. Ton visage regarde il devient rose. شوفي كيفاه بدا، فهمت؟ راك تشوفوا ها بدا فيتر، ما بقاتش ندير ال filtre. Les points noirs, ton visage devient rose. شوفوا ni fond de teint ni والو. Donc quoi encore؟ وحب شباب، voilà حب شباب، les boutons تاع الوجه هذاك. شرفه دائما راهي كارته، دابغا راهي كارته، دابغا راهي كارته. شوفوا شعري، شوف شعري. غدوه ان شاء الله، ان شاء الله، ان شاء الله لكن حب ربي، ان شاء الله لكن حب ربي نصبغ شعري، ونهار الحد ان شاء الله، ان شاء الله بربي ندير lissage لشعري. Comme ça تشوفوني ساعة ياك. يوغي t'as des problèmes cernes، دوك ندير لكم انا. شوفوني عندي problèmes cernes، دوك نطاكي. انا قلت لكم ليا الخريف دخل، donc الخريف دخل خاصنا la peau تاعنا نصحفظوا بها، وخاص les rides هادوما يتنحاو، هادوما شوية اللي بقاو. دوك نعاد لكم كيف ندير. Et voilà خاصنا نتهلو بالبشره تاعنا والشعر تاعنا وكلش. Donc تعرفي واحد يات، شكون هي يات؟ Des brioches. Tu es très belle ما شاء الله. Merci beaucoup حبوبه، انا عندي 50 عام. Oui, mais car je suis complexée. Pourquoi tu es complexée, ma حورية؟ Pourquoi حبيبة؟ C'est quoi ton problème؟ كلش كاين حل حبوباتي، كلش كاين حل. كاين المكياج، كاين les masques، كاين tout، كاين les vêtements واحد يكون شوية fort، كاين كلش. Il faut pas être complexé pour rien du tout. Il y a tout. تعرفي واحد youtubeuse اسمها الوهرانية، oui je la connais، oui je vois c'est qui. شغف عسل اسود. شوف العسل الكحل هذا الاسود هذا الحر، Je sais pas moi, parce que هو à la base مش عسل الحر، يعني دوك تاع النحلة ولا حاجه، هو مخدوم من السكر. C'est pour ça فيه، قلت لكم، فيه الحديد، le fer، وفيه vitamine C, vitamine C, vitamine B, pardon. C'est pour ça مليح la peau تاعنا كي نديرو des masques مليح. شوفوا البنات، انا ما خليتوش une demi-heure. كون خليتو une demi-heure ونبقى ندير فيه يعني يوميا، vous allez voir, on n'a même pas besoin de يعني البنات de fond de teint، يعني rien du tout, parce que احنا كل نعرفوا بعضنا bien، كي نوضو صباح نوضو يعني صفوره، الله غالب, c'est comme ça. شرف، العسل الاسود هو عسل السدر. انا عم بالي العسل الكحل خويا، انا عم بالي بيه بلي يخدموه من السكر. انا جاكوات، سلام زوغا زوزو كيمبا. انا عم بالي بلي je fais les recherches تاعي يخدموه من السكر, mais après عسل السدرة je sais pas, parce que كاين عسل تاع كلش، تاع la vanille، تاع الخزامه، تاع العرعار، تاع السينول. كاين عسل تاع plein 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 choses. Par exemple هنايا العسل هذا اللي نخدم به انا، miel تاع ال fleurs، هذا تاع الورد. شوف قدام مرة نشري différentes تاع العسل et tout, mais à chaque fois c'est différent. نينا، سلام حبوبه. نوض الصباح صوفيا كي صيودة. Mesdames, messieurs، جاك والسلام وحبوباتي احبابي، انا نروح نتمرقد، نخدم شوية sur YouTube. شوفوا شوفوا، صاحبتي تخدم فن، قلت لك question de beauté ولا question de cuisine، ما شاء الله يا غير ناديه. شوفوا الكاطو اللي جابتي داراتو درك برك، ما شاء الله ما شاء الله عليها. واني قاعدة يعني نفرصي فيها، حلي la chaîne، حلي la chaîne. يوم قلت لكم تحل la chaîne، ال visage كامل هذا كلش، les ongles كلش، نعت لكم كلش ما شاء الله. ماشي هو هي elle est mariée, donc مش elle ose pas trop. قالت لي si نحل une chaîne et tout ما نهضرش، juste نعتي دي c'est tout. قلت لها نعتي ديك c'est tout، ماشي في la pub. يعني moi j'aimerais bien زيدي شوية سامي، زيد شوية علينا. Pour les cernes, demain, إن شاء الله. Demain ولا après-demain. إن شاء الله, demain ولا après-demain. أزو. شرف، عندك رسالة خاص. شوف أنا نقول لك من هنا، لكن amie تهضر معايا يعني comme ça oui، لكن يعني love love أنا مش تاع love love، غنقول لك صح يعني à l'avance. ان شاء الله يوري، ان شاء الله حبوبه. Bon، نقول لكم passez une très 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 bonne soirée، ونروح نتكا شوية نخدم شوية في اليوتيوب، نحط هذا الفيديو. اي demain ان شاء الله. Bonne nuit, bonne nuit حبوباتي، نحبكم، موت عليك موت عليك. هيا bisous.